سبق لي درتها. شوفوا شحال جميلة، شوفوا منظرها جميل. ولكن هذا العنكبوت تغلبت على اليونيوم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا مزيانين. واحد السيدة جزائرية صديقه متتبعه مخلصة طلبت مني باش ندير لها عده نباتات في مزهريه وحده، ودابا انا غادي نحيد لها من هذه واحد الشتله. قرب هنا، قرب هنا محمد، هنا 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 هنا، حيدها هذه. تحيديها بها بالورده ديالها. الورده ديالها معليش، هكا باش تجي المزهريه زوينة. ونمشي للحمراء، وايضا غادي نحيد من هذه فيها الوريدات في الغوص جيرانيوم. والله ما نسخى نحيد منها، ما نسخاش نحيد منها، ولكن من اجل المتتبعه ديالي غادي نحيد. حيد منين بغيت شي وحده فيها الورد. هادشي غادي نحيد. من كتحيدي؟ غادي نحيد من هنا كذا. هي ثالث نبغي نغرسها وغادي نوريهم. تاخدي فين يكون الجدر غلا ديالك. غادي نحيد هادي، نحيد هادي هكا صافي. شوفوا على شتله، اصبحت شتله جميلة. راهي هاديك، هادي ايضا حيد منها هادي، هادي. ها هما عندي شتلتان. صافي قبطي هادي، نشوف شي حاجة اخرى عاود من هادي ايضا، من هادي. حيديها كاملة؟ لا. لا، باش تخلف. انا حيدتها من هنا، هادي غادي تخلف، غادي تولي بحال هكا، غادي تخلف هادي هي. وغادي نحيد من هادي من اجل المتتبعات دياولي، غادي نضحي بنباتاتي ساكن. بسم الله، ها هي شفتوها؟ متتبعين. هادي ان شاء الله تولد لي بحال هادو. هادي وحده حتى هي غادي نديرها بحال هكا، نحيد هكا هكا، نحيد لها كاع دوك الوريقات تحت هكا. اصبحت جميلة، هي عندها بنيه سميتها هكا. اري هاديك رجا، نحيد هادي هكا هكا، غادي نجمع هادشي، ما غاديش نخلي السطح ديالي موسخ. ولكن واش متواجدين هاد les plantes هنايا؟ ايوا هادي كاينين، كاينين. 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 انا سولوني نفس السؤال بنتي، كانوا سولوني قالوا لي واش انتي مين كتشريهم؟ انا كنقولها لهم عده مرات، انا ما كنشريش، انا كنمشي عند صحاباتي، الصديقات دياولي، الجيران، شي جرده هكا يعني عموميه، وكنحيد شي وحده يعطيوني غير بحال هادي ونديرها في الماء ودير لي العروق الجذور. ونخونها. لا لا والله والو، والله ما انا كنسرقها، كنطلبها بحال شي جرده عند شي وحده كنطلبها منها، ما نقدرش نهزها حتى ناخذ الاذن، كتعطيني غير بحال هادي. وهاد الجرده اللي كنتو شايفينها كاملة غير بحال هكا كناخذ. وهادي جابتها لي بنتي بعدا، هادي جابتها لي بنتي من فرنسا. هادي لا، هادي لا، هادي عطاتهاني واحد الصديقة، وراه عندي منها بزاف، عطاتني غير وحده بحال هادي، دابا عندي بزاف منها. حتى هادو كيديروا لها غير هادي. كاين اللي ما كيرمي. هادي تقدر غير هادي تغرسيها هكا، تقلعي هادو اللي قلعتهم انا رميتهم، plante كاملة. دير الجذور هنايا صافي. حيد هادي، شتي هادي راه جا غادي تخرج، حتى هادي كانت غادي تخرج، هادي عارفه كانوا غادي يخرجوا تبان لي شاف عرفتش علاش. هادي شحال زينة تبارك الله، زوينة بزاف. شوفي حتى هادي، هادي فنه، كنت غادي نقلع منها ولكن ما سخيتش، غادي نحيد هادي ندير هادي. دابا هاد الاصيص راني درت فيه التراب، وهاد التراب. مخلط بالتراب الاحمر وشوية الغبار وشوية رملة باش يجي هكا، يجي التراب شوية خفيف. الا درتو غير التراب الاحمر غادي يجي مقبص، النبتة ما غاديش تصدق لكم. وصافي هكا تجيبي هاد النبتة تغرسي. غادي نقطعها شوية هنايا، قربي رجع هنايا. غادي تخليو هاد البرعو وتقطعوه هنايا. ضرب الحكم مزيان هكا وضغطوا عليه، ضغطوا عليها مزيان باش تصدق لكم. هادي ايضا هكا قربي هنا راجع، ضغطوا هكا بصبعكم هكا على التراب، هكا هادي هكا على التراب. حيت فيها الشوك، هذه عمة القاضي فيها الشوك. وهما يقدروا ينوعوا باي plante عندهم. كان عندكم الحجر داك البيض يمكن لكم ديروه هنايا. انا عندي واحد الحجر في الخضر غادي نجيبو نديكور. ها هو انا عندي هذا الحجر غادي نديكوري به هنا. ديكوري اي حاجة كانت عندكم. كان عندكم داك الحجر الابيض شفتي راه قبيلة. اقول زعما ماشي ضروري يكون عندهم نفس les plantes اللي درتي انتي. ايه لا، اي plante عندهم يقدروا يديروها ينوعوا بها. كان عندكم الصبار ديروا غير انواع الصبار. انا غير بغيت ندير هادو اللي فيهم هاد الازهار باش يعطيو واحد المنظر زين. ديروا غير انواع الصبار، ديك الاوليفيرا، كاين الاوليفيرا، كاين هاد عمة القاضي، الاوليفيرا كاين على الاشكال. بعد تغسلهم هكا حيت كانوا في السطح. انا واخا نباتاتي في السطح كنغسلهم مزيان، يعني ما كنلقاش فيهم الغبرة بزاف. من بعد غادي تسقيوهم، غادي نسقيوهم. ندير غير هذا يكفي حيت راني déjà سقيتهم. صافي هكذا. دابا هاد les plantes فين نديرهم؟ غادي نديرهم في واحد المكان مظل ما فيهش الشمس حتى يصدقوا. تشوفوا مثلا غادي تخليوها شهر، شهر ونص حتى تشوفوا les plantes صدقت لكم، عاد تما تبقاو ديروا نباتاتكم. تحت اشعه الشمس غير مباشره، حيت الا في الصيف راك شفتو شهر 7 شهر 8 كتكون الشمس قاصحه. ديروها وتحت الشمس تكون مغربله، يعني تحت الشجره، تحت نباتات، تحت شي حاجه. المهم توصلها شوية الشمس صافي. ها هي انا هذه كان سبق لي درتها، شوفوا شحال جميله، شوفوا منظرها جميل. ولكن هذا العنكبوت تغلبت على اليونيوم والصبار. شوفوا هذه، شوف قربينا راجل، شوف هنا درت عمة القاضي، شوفوا كي رجعت. عاد غادي نقيها بهذا العنكبوت. هذه الاوليفيرا، هذا اليونيوم. شوفوا عطاتني الرائع، ولكن هادوك ما بانوش، معليش دوك نحيدهم. ما شاء الله.